السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي الطلبة والطالبات، مرحبا بكم في فيديو جديدة. اليوم غادي نبداو إن شاء الله سلسلة فيديوهات شروحات ديال الموديول ديال statistics descriptive. مي قبل ما نبداو إن شاء الله، بالنسبة للناس اللي مازال ما اشتركوش في القناة، كنطلب منهم يشتركوا ويفعلوا الجرس باش يوصلهم كل جديد. وراه درنا واحد لاباج في فيسبوك بسميت القناة نيت بغيت نقرا ايكو، وفيها ان شاء الله غادي نبقاو نلوحو كل ما ليه علاقه بشعبات ديال الاقتصاد، كل ما ليه علاقه بالدروس والتمارين ودروس الدعم والتقويه. فنبداو الحصه ديالنا اليوم ان شاء الله على بركه الله. نشوفوا لو سومير ديال هاد البريزونطاسيون او هاد لو كور. Premièrement, généralité sur les statistiques. Deuxièmement, les tableaux statistiques. Troisièmement, les éléments de position et de dispersion. Quatrièmement, statistique, un variable statistique à deux dimensions. On passe. Premièrement, généralité sur les statistiques. Alors, l'axe, غادي نبداو نتعرفوا على les statistiques. نبداو نعرفوا شنو هما لي ستاتستيك، شنو هما بالضبط لي ستاتستيك ديسكريبتيف، حيت لي ستاتستيك ديسكريبتيف واحد لو برونش من لا برونش بيان من لا سيونس ديال الستاتستيك. نعرفوا الخصوصيات ديالها، نعرفوا علاش كتهضر، نعرفوا فيها بزاف، نتعرفوا فيها على بزاف ديال الحوايج على بركه الله. Alors, les statistiques descriptives. Le mot statistique est emprunté du latin status qui signifie l'état. يعني أن كما قريتو في هاد لا فراز، فالكلمة statistique جاتنا من اللاتينية، يعني خديناها من لو لاتان ياك. status واللي كتعني ليتا، يعني اللي كتعني الحالة. جينيرالمون بحال هاد المرادفات وبحال هاد لي تيرم اي لي سينونيم اللي كيكونوا ديال ليكونومي خصوصا او بيان كاع دوك كاع ديال لي زوطخ دومين لي زوطخ برونش. ف التسميات الاولين كيكونوا باللغه اللاتينيه. حيت علاش؟ حيت فكما قريتو وكما شفتو في القرون الوسطى ولا في القرون القديمه، فاليونانيين كانت من اليونان والاغريق، كانوا من بين الحضارات المتقدمه كاع، هما اللي كانوا ديك الساعات اللي متقدمين في العلوم في التطورات، هما اللي جا معاهم التطور وداك الشيء. الوغ داك الشيء هو السبب ديال انه كل كلمه اولا كل مرادف كنشوفوه فكيرجع الاصل ديالو للاتينيه، يعني اللغه الاصليه ديال اليونان والاغريق، يعني تما فين نبات دوك السميات. Très bien. Donc, les statistiques désignent une science utilisée dans l'étude d'un phénomène déterminé. يعني أن les statistiques كيعنيو ولا مجموعين كيف هما واحد العلم. اش كنديروا به دراسة ديال واحد الظاهرة معينة. Très bien. Les statistiques descriptives ou bien la branche de statistiques descriptives se repose à l'utilisation de la description dans l'étude des phénomènes. كما قلنا فالي statistiques هما مجموعة من الآليات اللي كنعتمدوهم في الدراسة ديال واحد الظاهرة. وان لي statistiques descriptives شنو هما لي statistiques descriptives؟ بحال قلتي واحد لا برونش اولا واحد المجموعة من هاد الآليات اللي كنوظفوا فيها اساسا لا ديسكريبسيون، يعني العامل الاساسي. من بعد ما كنديروا لا ريكول دانفورماسيون لي ستاتستيك وكاع داكشي، كنتطرقوا لواحد الكوتي الاخرى، الكوتي ديال لا ديسكريبسيون. دونك الستاتستيك هي واحد كنديروا ليتود ديال الفينومين، من بعد كنوصفوا، يعني كل حاجه كنديروها كنقرنوها اولا كنديروا معاها واحد الوصف. تري بيان. Maintenant, avant de traiter ce module-là, قبل ما نبداو نعالجوا هذا الموديول نقراوه ونفهموه مزيان، فكاين مجموعه من لي تيرم، كاين مجموعه من الكلمات ومن المرادفات اللي خصنا نعرفوهم، حيت هما اللي كيشكلوا لا باز واللي كيشكلوا الاساس ديال هذا الموديول. Très bien. Parmi eux, on a premièrement la population. On appelle une population l'ensemble dont elle s'applique l'étude. Autrement dit, la population est un ensemble d'individus qui constitue le support d'étude. Alors, شنو هي la population؟ La population هي بالعربية هي الساكنة. شنو هي ديك المجموعة ديال الافراد، او المهم المجموعة عامة هي واحد المجموعة اللي كنطبقوا عليها الدراسة ديالنا. alors كتكون عندنا واحد الدراسة، باش نديروا هذه الدراسة
كو سو سوا تكون دراسه ميدانيه اولا تكون دراسه المهم اللي عجبها تكون، فغادي نستعملوا حنا غادي نابليكيو واحد لا سيونس ديال لي ستاتيستيك تري بيان. ومن بين الاشياء اللي خصهم يكونوا حاضرين، يعني الاشياء اللي كتعتمد عليهم هاد لا سيونس لو سيبور ديالها هي لا بوبولاسيون تري بيان. هي لا بوبولاسيون. الوغ هي لا بوبولاسيون هي ديك المجموعه اللي كنطبقوا عليها الدراسه تري بيان، او بيان ديك المجموعه اللي كتشكل الاساس ديال الدراسه. On continue. دونك قلنا بلي ان لا بوبولاسيون هي واحد المجموعه كتكون جلوبال، كتكون كبيره بزاف. الوغ باش حنا ناخذوا، باش حنا نديروا الدراسه تكون محكمه، تكون افيكاس، تكون بيرفورمانت، تعطينا واحد المعلومات اللي بغينا، دي انفورماسيون يكونوا ايفيدونت، يكونوا كافيين ويكونوا مفيدين. خصنا داك المجال ديال اللي كنديروا عليه الدراسه خصنا نمينيميزيوه، نقلصوه. باش تقلصوا دونك تو دوا شوازي ان échantillon de la population étudiée، يعني خصك تختار واحد ليشونتيون باش اياش، باش انك تضيق داك المجال ديال المعلومات، باش ان المعلومات يكونوا مفيده، يكونوا بيرفورمون، يعني ان ديك الدراسه تكون بيرفورمون، تكون افيكاس، تكون ديك الدراسه ناجعه، وتكون تعطي واحد الفائده، واحد البلوس، واحد الفالور اجوتي. يعني خصك تقلص ديك لا بوبولاسيون اللي كدرس. وهكذا مثلا الا كانت عندك واحد لا بوبولاسيون مثلا فيها مثلا واحد لا بوبولاسيون ديال الناس، مجموعه من الناس. لا بوبولاسيون هي مثلا هي لي بيرسون، ان انسومبل دو بيرسون. انت بغيتي دير واحد الدراسه، ما غاديش تجيب هذاك كاع هذوك الناس، حيت يقدر يكونوا تما الناس اللي يصلحوا لك لديك الدراسه والناس اللي ما غاديش ينفعوك. دونك ليش انت غادي تجيب الناس اللي ما غاديش ينفعوك وديرهم مع الناس اللي غادي ينفعوك، باش يتخلط عليك داك الشيء ويترون لك وما تبقاش الدراسه تكون افيكاس وهذا. الوغ باش انت تتفادى هذا الشيء بور ايفيتي il faut choisir un échantillon. Très bien. Alors, كما قلنا un échantillon est un ensemble des individus choisis et sélectionnés pour l'étude. يعني l'échantillon هي مجموعة من الأفراد اللي اختارينا باش sélectionner pour l'étude، يعني اللي اختاريناهم باش نديروا الدراسة ديالنا. Exemple مثلا dans une étude effectuée sur les étudiants d'une faculté، واحد الدراسة درناها على الطلبة ديال واحد الكلية. Très bien. هزينا 100 طالب، دونك كما شفتوا هنا كما قلنا، دونك انت عندك الساكنه ديالك اولا البوبولاسيون ديالك هما الطلبه. دونك الطلبه غادي يكون فيهم اللي غادي ينفعك في هذا، اللي غادي تحتاجو، واللي غادي تحتاجو باش دير ديك الدراسه، وغادي يكون اللي ما غاديش تحتاجو. دونك انت ما غاديش تضطر تجمع داك الشيء كامل باش تزيد عليك الخدمه وتزيد عليك لي فور وتزيد هذا. غادي تمشي ديريكت الناس اللي محتاجهم غادي تهزهم. دونك هذاك هو لي شونتيون ديالك. تري بيان. Alors, كما قلت لكم la population sont les étudiants. L'échantillon هما ديك 100 personnes. Très bien. maintenant من بعد ما شفنا هذاك غادي نشوفوا دابا le caractère est variable. من بعد ما شفنا la population ou l'échantillon غادي نشوفوا دابا c'est quoi, qu'est-ce qu'on entend par un caractère ou bien une variable statistique. Définition. Le caractère ou le variable statistique est le sujet de l'étude. C'est-à-dire qu'est-ce qu'on étudie. يعني أن الكاركتير أو لا الفاريابل هما بحال يعني جوج ديال المرادفات اللي كاين عندهم نفس المعنى. عندهم نفس المعنى تري بيان، وكيعنيو داك لو سوجي اللي كندرسوه، داك لو سوجي اللي كنهتموا به. دونك كتكون عندك واحد الدراسه الموضوع ديالها هو لو كاركتير. تري بيان، حيت انت الدراسه ها انت جمعتي كاع هذوك اللي غادي تطبق عليهم الدراسه. اش غادي تدرس ومن بعد اش غادي تدرس فيهم؟ داكشي اللي غادي تدرس فيهم هما لو كاركتير، ou bien هو الفاريابل ديالك. تري بيان. Exemple, on a dit dans l'exemple précédent que la population étudiée sont les étudiants et qu'on s'intéresse à étudier leurs notes. Alors, par conséquence, le caractère étudié est la note de... Pardon, il y a une faute ici. كنا قلنا 100 étudiants. يعني هنا غادي نديرو 100 étudiants. Pardon, كاين واحد لا فوت ديال l'orthographe. Pas de problème. دونك كما قلنا في داك ليكزومبل اللي فات لا بوبولاسيون ديالنا هما لي ستوديون. ليشونتيون اللي هزينا باش نديرو عليه الدراسه هو 100 ديال الطالب، 100 طالب. الو اش غادي ندرسو عند هاد 100 طالب؟ غادي ندرسو عندهم النقاط ديال واحد ليكزام باغ اكزومبل. تري بيان. دونك لو كاركتير او بيان لو فاريابل هو النقطه ديال ليكزام. Maintenant, on va passer au type de variables statistiques. On peut distinguer entre deux types de variables statistiques. Premièrement, variables quantitatives. Quantitative راه باينه جات من السميه، c'est-à-dire quantitative il est relatif à la quantité. Très bien. Relatif à la quantité يعني الكميه.
c'est un variable de nature chiffrable يعني عنده واحد الطبيعة ديالو يقدر نحسبوه يعني معدود ويقدر نحسبوه très bien sous forme de nombre et de chiffres. Par exemple, le caractère note d'examen de maths. Yak. Alors, les notes qui peuvent s'exister, s'y trouver ou bien s'exister sont par exemple 12, 13, 14, 14, 5 et 15. Très bien. Donc كما كتشوفوا هذوك معدودين يعني ان النقاط ديال الفرد مثلا يقدر تحسبهم معدودين ماشي شي حاجه اللي ما يقدرش تحسبها ولا ماشي حاجه اللي هي كاينه خارج النطاق ديال التعداد او لا ديال هذا. دونك هنا يقدر نحسبوا يقدر نستعملوا لو كالكول هذا ou le dénombrement يعني نديروا التعداد ديالنا. On a également deux types de variables statistiques quantitatives. Très bien. On a une variable quantitative discrète, c'est-à-dire elle est représentée par des nombres isolés, c'est-à-dire par des entiers naturels. يعني أن la variable quantitative discrète اللي كتكون sous forme des nombres isolés يعني كتكون sous forme ديال أعداد معزولين. Très bien. مثلا مشيتي انت كدرس انت واحد لو كاركتير مثلا le nombre d'enfants chez les femmes d'une famille. لقيتي بلي ان عندك مثلا 5 فام في واحد لا فامي كبيره لقيتي فيها 5 العيالات دونك غتشوف شحال مثلا كل وحده شحال من طفل عندها كل وحده شحال من ولد عندها كتشوف مثلا الاولى عندها 5 الثانيه عندها 3 الثالثه عندها 2 هذيك الاخرى ما عندهاش كاع تري بيان دونك فكما كيبان لكم فالاعداد كيكونوا معزولين ومفرقين وماشي سو فورم ديال فيرغول ولا هذا يعني سو سون دي زونتي ناتوريل اعداد صحيحه طبيعيه 1 2 3 فهمتي ما يمكنش نقولوا عندها ولد ونص ولا ولد وربع ولا ولد ثلث لا كيكونوا ولد ولا ما عندهاش تري بيان. ثم une variable quantitative continue يعني هذا الكونتينيو الكونترير ديال الديسكريت كيكون فيه الاعداد كيكون فيه الفواصل كينتمي هو الار ماشي ان كيكون فيه الفواصل كيكون فيه هذا دونك الي ريبريزونتي جينيرالمون بار دي كلاس يعني على شكل مجالات على شكل الكلاس دو نومبر تري بيان مثلا هنا كاين عندك كندرسوا واحد لو كاركتير ديال لو بوا مثلا عند الدجاج عند شي حاجه مثلا مثلا كندرسوا واحد لو بوا واحد الوزن ياك فلي كلاس اللي بسي بوف اكزيستي عندنا مثلا دي 10 حتى 20 من 20 حتى 30 30 حتى 40 اكسيتيرا يعني سو فورم ديال لي زانترفال ماشي اعداد اللي هما معزولين نقدر نقولوا مثلا 1 2 3 4 5 تري بيان هذا هو الفرق. Maintenant, on passe aux variables qualitatives. Définition. On appelle une variable statistique qualitative un variable qu'on ne peut pas mesurer ou chiffrer. Par exemple, l'état civil dans les situations qui peuvent exister sans mariés, divorcés, etc. Très bien. Alors, comme on a deux types de variables statistiques. On a variable quantitative continue. Le continu fait juge fait discrète ou fait variable discrète ou fait le continu. Très bien. Donc عندنا مثلا قلنا انه premièrement عندنا variable quantitative في جوج discrète وكونتينيو وعندنا كذلك ايضا variable qualitative très bien. هذا الفاريابل كاليتاتيف هو العكس ديال الكوانتيتاتيف. الكاليتاتيف هو ما يقدرش نحسبوه très bien كما قلت لكم ne peut pas mesurer ne peut pas être chiffré ما يقدرش نعطيوه ارقام نعطيوه هذا عطينا لكم ليكزامبل مثلا ايتا سيفيل اولا الحاله المدنيه باغ اكزومبل مثلا هزينا واحد الجروب دو بيرسون شفنا الحاله ديالهم لقينا مثلا واحد 5 مزوجين 6 مثلا مطلقين اكسيتيرا دونك هادو ما يقدرش نقولوا نحسبوهم نعطيهم ارقام هادو كيكونوا سو فورم ديال مكتوبين يعني جوستومون د لا ليتيراتور يعني مكتوبين كتابه وصافي الاملاء très bien alors que ces situations ou bien ces modalités très bien ركزوا على هذه الموداليتي غادي نشوفوها في لي زاكس اللي جايين غادي نطرقوا ليها مزيان باش تفهموها دونك سي موداليتي سيتادير سي سيتوياسيون يعني لا موداليتي هي ماريي ديفورسي اكسيتيرا هاد لي سيتوياسيون نو سون با شيفرابل يعني ماشي ديال الحساب ما كنحسبوش فيهم ما كنعددوهمش très bien et comme d'habitude on peut distinguer يعني كما قلنا فهاد الفاريابل كاليتاتيف يقدر يكون فيه حتى هو جوج ديال الانواع فيه ان فاريابل كاليتاتيف نومينال يعني مثلا بحال هاد ليتا سيفيل بحال شي حاجه اخرى ما فيها لا ترتيب ما فيها والو او اوردينال جينيرالمون ملي كتسمعوا شي حاجه فيها اوردينال الي ريلاتيف ا لوردر يعني شي حاجه فيها الترتيب تري بيان فيها الترتيب لوردر يعني لا سكولاريتي مثلا عندك كنتي كتقرا مثلا في الاول الثاني الثالث الرابع الخامس السادس طلعتي للكوليج تري بيان دونك كاين واحد لا غراداسيون يعني l'ordinal un caractère un variable qualitative ordinal c'est une variable gradée très bien يعني كاين واحد لا غراداسيون واحد التراتبيه on continue.
Maintenant, on passe à la modalité. Qu'est-ce qu'on entend par la modalité? Les modalités d'une variable statistique sont les situations possibles de cette variable. يعني أنه ملي كنهضروا على واحد الفاريابل statistique فمن بين الحوايج اللي كيميزوه هما لي موداليتي، سيتادير لي موداليتي ديال هاد الفاريابل، يعني لي سيتوياسيون الحالات اللي نقدر نلقاو في هاد لو فاريابل. كدرس مثلا ليطا سيفيل لي موداليتي ديالو غتلقى ماريي ديفورسي كذا كذا كذا. كدرس مثلا العدد ديال الاطفال نومبر دونفون مثلا غادي تلقى واحد جوج ثلاثه ما عندوش كاع زيد ما لا نهايه من لي موداليتي. تري بيان. و لو سامبول ديالها في لو ستاتيستيك كنرمزوا ليه بواحد اكس اي. اكس اي تري بيان. اكس اي اكس بوحدها بلا اي كتعني الكاركتير اولا الفاريابل. اكس اي يعني شي حاجه اللي كتغير، شي حاجه اللي هذا انستونطاني يعني كتغير تري بيان. هذيك اي كتعني تغير، يعني هذا ديال لا سيتوياسيون كي سون بوسيبل كنرمزوا لهم باكس اي. Maintenant, on va passer au tableau statistique. وان شاء الله هذا الشيء اللي غادي نديرو في لا فيديو اللي جايه، غادي نتعرفوا على التابلو ستاتيستيك وغادي نكملوا البقيه ديال لو كور ديالها. الوغ كنتمنى تكون هذه الحصه عجباتكم ونالت هذا الاعجاب ديالكم واستفدتوا منها بزاف. بالنسبه للناس اللي مازال ما اشتركوش في القناه فاشتركوا باش يوصلكم الجديد ديالنا. والدروس والتمارين وداك الشيء غادي نلوحوهم ان شاء الله في لاباج ديالنا فيسبوك بغيت نقرا ايكو، يعني لاباج ديالنا فيها لي كونيت ديال اللي كاين في لاشين يوتيوب بغيت نقرا ايكو ان شاء الله تما فين غادي نبقاو نلوحو كاع التمارين كاع داكشي اللي ريلاتيف ا نوتر كور. تري بيان. الوغ جيسبر كو انني نكون فدتكم مزيان، فنعطيكم موعد مع لا فيديو اللي جايه ان شاء الله. تبارك الله عليكم. السلام عليكم.